السلام عليكم، مرحبا بكم في ma nouvelle chaîne YouTube Mina Cuisine Astuces Déco. اليوم جيتكم avec la recette تاع betterave مخلل و la carotte aussi. Donc هاد la recette, habituellement نديرها la betterave, mais j'ai essayé pour la carotte, ça a marché vraiment bien, donc درتها لكم pour la betterave et pour la carotte. Donc هنا عندي de la betterave تكون طايبه ومقشره وبارده، هاي ليك. Donc الا كانوا كبار نقطعوهم على ربعة، وإلا كانوا صغار على زوج، وإلا كانوا صغار بزاف نخلوهم هكذا entiers. كملوا كامل la betterave. هنا dans une casserole نحطو سنينات توم، زعتره والرند. Donc هنا ورقة الرند ديروا على حسب les bocaux, le nombre تاع البلارات اللي حتستعملوهم. Voilà, ديروهم في la casserole. J'ai doublé la mesure. Donc هنا اللي يحب يدير une petite quantité يدير كاس تاع ماء معدني minéral، نص كاس تاع خل وثلاث مغارف كبار تاع السكر مع زعتره، رند والثوم. هنا plus تزيدو هادوما plus يجي parfumé. Voilà, هنا درت كاس كامل تاع الخل وست مغارف تاع السكر. Donc درت 4 زدت زوج من بعد، وزوج كيسان تاع ماء، الماء minéral، l'eau minérale ولا ما مغلي، زوج كيسان. Voilà, هاوليك ال deuxième. نحطوه هاد الخليط هذا يغلى باش يطلقوا كامل الثوم وزعتره والرند les saveurs تاعهم. نحطوهم sur le feu. Voilà, فهاد le moment هدايا نحكمو les boîtes, les bocaux تاعنا تاع الزجاج. Donc الا استعملتو زجاج ديروا la lotion هذيك الماء والخل سخونين، وإلا استعملتو les bocaux تاع بلاستيك، les boîtes تاع بلاستيك، نستناو حتى يبرد. Donc انا موالفه نستعمل بلاستيك، نستنى برك حتى يبرد. Voilà, donc نعمر، نديرها moitié باش نحط وريقات تاع الرند وزعتره والثوم لداخل تانيت، ونكمل نعمر ب la betterave و la carotte. هذه la carotte تانيت قشرتها، غليتها وقطعتها. Voilà, donc نوزعو كامل les aromates اللي عندنا في les bocaux. Voilà, نزيدو نكملو ب la betterave و ب la carotte، نعمرو bien les boîtes تاعنا، نخلوش le vide. Voilà, ندخلو مليح. Voilà, كملنا مع la betterave، نجوزو la carotte. Donc هنا la carotte ما كفانيش باش ندير زوج، donc كملت برك الكبيرة هادية، ستفتها bien خلاص. Voilà, كي يكونوا عندكم هادوما واجدين la betterave ولا la carotte. La carotte, c'est la deuxième fois نسييها، سييتها قبل ما نحطها لكم، elle est vraiment bonne. Donc la betterave كي تكون واجدة 5 5 ديروا une salade، تتحط وحدها برك، c'est une salade. فانا pour moi هكذا نحطها وحدها برك تكفيني مع ساندويتش ولا مع de la soupe. Voilà, donc نكملو نعمرو ب le liquide، نعمروهم كامل. Bien sûr نرفدو هادوك les petites feuilles تاع الزعتره اللي يكونوا طاحو. Donc voilà، كملناهم، نغلقوهم ونقلبوهم un moment. هامليك. Donc هنايا نخلوهم في ال frigo، frigidaire، 4 5 jours حتى une semaine ونقدروا نستعملوهم، يكونوا واجدين. Voilà، هامليك quelques présentations. قلت لكم كي يكون واجد تقطعوا شوية concombre مع الخيار مع la betterave هادية و quelques olives و du fromage وتكون عندكم une salade، ولا présenter مع des sandwichs كيما راح تشوفوا. Donc ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la recette. بارطاجيو la vidéo ولا ما عجبتكم، ولا ما عجبتكمش تاني تزيدوا بارطاجيوها، بالك تعجب حبابكم وصحابكم، واستناو les prochaines vidéos ان شاء الله. ميرسي.